لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور. يا vas-y روح قبالة، ça va chauffer اليوم الهبالة. l'artiste راهو في حالة، راهو قاطع راهو حراقة. les kamikazes تاع البابور، رانا رايحين في ال hors-bord. vas-y قلع allez sans retour، بدات الخلعة راهو جاك l'essence. هاجو الحراقة اليوم la souffrance، كونك هاني هادي caméra cachée. جدو حسن هو اللي وصاني، هادي كاميرا فيها بزاف المعاني. حراقة واعرة علاش تعاني، ريح معنا في بلادك ماشي براني. لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور. في ال danger راك الدور، تحويسة في البابور. ضيف حلقة اليوم اللاعب الدولي ولاعب مولودية العلمة بالخاطر مختار. ما نطولش عليكم، نخليكم تشوفوا. مساء الخير عليكم، bonsoir. تحويسه في بابور، اليوم معاكم حنهضروا على موضوع حساس، موضوع الحرقه. un chanteur artiste محبوب اللي تحبوه بزاف، مستر ابي، ومعاه شكون؟ un footballeur اللي رفع العلام تاع الجزائر، alors joueur du club العلمة، en plus تاني équipe nationale، ومازال الخير القدام. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. نشكركم على الدعوه، ça fait un grand plaisir كي نكونوا هكا ensemble مع خاوتنا وكل شيء. بصح نهضروا على un sujet يعني اللي يقيس les jeunes algériens، هو الحرقه. bien sûr، كي جا des fois حنا كنا كان كاينه واحد الوقت كنا الحرقة ما نسمعوش بها، des fois هكا ومين تسمع، بصح دروك تما ولات بزاف. انا واش نقول لك، انا كي نسمع الناس هكا راحوا والله غير يغيظوني، parce que نحس روحي انا في بلاصتهم، شغل نحس واش غادي يصرى بهم. حنا des fois هكا تفواياجي في الطيارة soit ولا في ال bateau، بصح تشوف هكا وتكون. انا واش نقول لك، ان شاء الله كيما يقول لك ان شاء الله ربي يهديهم، parce que هذه بلادنا فيها كل خير. des fois واحد باش يوصل، واحد يلقي يتعب ويلقي يسوفري باش يوصل هادشي، ما حتى حاجة ما جات كيما هكا. صح. ان شاء الله انا نقول لهم ربي يهديهم ان شاء الله وربي يوفقهم. pourquoi pas رانا هنا كيما قال لك حنا كاع جزائريين وكاع مسلمين، نتعاونوا ان شاء الله ونعاونوا هاد الناس كيما هكا ان شاء الله. معانا les témoins، هادو les jeunes اللي راهم قدامكم حرقوا. عندنا مروان واحمد. مروان، حكينا حكايتك. اليوم والله ربحت ال moto باش جيت، فرحت كي عيطتينا له البارح، فرحت انا وصاحبي ما نكذبش عليك، surtout كي زدتي قلتي لنا نعاونوكم. معليش ما نخرجوش على الموضوع خويا مروان، اخر حرقه ديالك كيفاش صرات؟ كنت مع صاحبي هذا وليد حومه جاري. احكي لها الاخرى كيما دخلنا ب contrôle. في عمره 45 سنه، لا خدمة لا صدمه، ما كاين والو. هذا يواسي هكذا 500، هذا يضرب واحد بغرة في 300، ماشي كيما حالنا حنا. لا راك مع professionnel footballeur، ماشي تقول لي بلي كيضرب الغراف خويا، d'accord. انا واش نقولها، parce que حنا des joueurs، انا تاني ما وصلتش غير كيما هكا، تعبت سوفريت بت برا، درت بزاف صوالح، بصح ما شاولا درت في راسي un but باللي نوصل ديك الحاجه، وصلت الحمد لله، شديت في ربي والحمد لله ربي وفقني. ربي عمرها ولا تكون بالنية ولا يخيبك. اخدم الفلاحه، لا ما تخدمش الفلاحه، فوات تشوفهم كاين البطاطا. انت تخدم الفلاحة؟ اه. انت تغني تدي مليار تقول اخدم الفلاحة. يضربها شوف والراب هكذا 300 مليون، ما نقدرش بيها، راه نخدم فلاحة. خدم البطاطا في واد سوف، وش بك وش بك؟ هذا في واد سوف. bon معليش، عندنا فاصل موسيقي ثم نعود بعد هذا الفاصل، pause musicale en compagnie de Mister AB. حندوزو le clip تاع AB اللي يحكي على الحرقه. à tout de suite. تحويسة في البابور. يا المختار غير شوف الكليب ويا هذا واش راه جايك، هيا شوف. مروان واسمه مروان يا خو، واش بيه صاحبك واحد يسوق البابور، قول له واش حايب. مروان نوض برك، خلي الشيف يسوق. بالك عن بالك طومبونا سي محمد. بالعقل بالعقل. بابور. هذا بابور ما تقصوكم. يدير 3 ملاير بابور. الله يبارك. يبارك فيه. بابور تاعك. بصح تكون عندك واحد كيما هذا تروح شو تروح دير؟ روحنا ديما. وصلت من رمية وندخل. روح تقعد في بلاصتك، روح ما تعطيني والو، اقعد في بلاصتك ما تهدرش. مسيو مروان. هيطلع مروان هيطلع. مروان لا لا راسه يابس. مروان ما تهدرش معاه. خليه يهضر معاه هو. يا مروان مروان. راني جاي راني جاي. واش بك خويا العزيز؟ واش بيك خويا العزيز واش هيا روح خويا روح. روح قعد لي كندير. مروان. مروان. وشنو هذا في يدك؟ مروان. شنو هذا لو في يدك مروان؟ صح وشنو لو في يدك مروان؟ يا نحكوا نقصروا تكبر علينا خو، انا حابين نحكوا معك ما باليش عنده في يده هنايا. ما تروحش. لا تقعد. روح ولا ما تروح؟ انا اروح عشان ناخذ هاي صح هاي طريقي هاي هكا انتيك. ما تشوفش فينا حنا في وجهنا هنا يا مروان. اهضر معاهم بالعقل. قول ما تشوفش فينا هنا. شوف نقول لك صح بعت ال moto 6 ملايين. خاصك دراهم. شوف هضر معاك كي نخرجوا انا ورايا انا نتهلا فيك صاي كونك مهني كاع. شنو خاصك؟ نعاونو صاحبي نعاونوك. خاصك فيزا قدام الرجال، قدام الرجال لا راه يديك صفي لك انا passeport، انا نجيب لك فيزا والله غير لا جبتها لك. انا صفي لك. اسمعني صلي على النبي. انا والله غير تخيل انا نسيبي خويا مختار واش كاع راح دير لهم الفيزا؟ انا جبت له الفيزا، انا joueur يعطوها لي ليك انت ماشي ليا انا جبت له الفيزا. ها ما يفهمش وانا chanteur ندير concours تغني معايا فيزا انا نديرك باللي joueur معايا كاع ما كاين والو. انا chanteur concours انت تغني نديك معايا خو اليوم occasion نقول لك واش نديرك والله ما راطيها يا نديرك زعما دي جي تاعي والله ما راطيها صاحبي. démarrer ولا لا؟ بابور الله يهديكم. معليش ما نفتحش يا خويا. وين démarrer خويا؟ غير ما كان خويا وين démarrer؟ مانيش نهضر معاك يا خويا، هضرت معاك انت هضرت معاك ما هضرتش معاك يا اخي. مانيش نهضر معاك. على ترشني على ترشني على ترشني. ما نريحش انا كي تنوض البابور ريح في بلاصتي. l'essence يا خويا شي عندنا briquet. يا سهل هذه قالت لنا نعاونوكم وراهي معاونا زعما تعيطي la police، عيطي la police اللي عمره ما ربح ما عنده ما راح يخسر. صافا هكذا واش راني ندير انا نروح لاسبانيا. هذه دنيا. لا ما كان والو. ما كان والو. لابسي لاكوس وانا اللي كنت ما وصيتش واش قال لك؟ ها قلت لك انا نعاونكم. تعاوننا قول له احلف. براس ولدي غير نخرجوا دروك منا نروحوا في رحبه اللي راكم باغينها نديرها لك واللي راك باغيها نديرها لك. شوف تعيط la police. اسمعني تليفونات نعطوك تليفونات من ندير تليفون راح تمام معاك. شوف في ولادنا حنا عندنا انا ما حتى واحد ما تشوف حتى واحد. انت مزوج حنا عندنا مزوج. انا ماشي خليني يهضر. بصح خليني نهضر. قلت لك انا نعاونكم ارواحوا خلونا كاع من هادو كاع خلينا منهم. كون ما نجيبلكش الفيزا دروك انا تروح معايا راني مقاري l'auto في ال parc. خلينا عندي اودي بيضا ماشي تاعي بصح ماشي تاعي راه manager l'agence تاعي جا معايا يوصلني وهذا immigré يعاونكم اقسم بالله غير يعاونكم والله يعاونكم. وما خلينا من هاد الهضرة زعما. اسمعني هضروا معايا انا نهضر معكم. انا jeune كيفي كيف المشاكل هذه ولا قلت نهضر معك والله غير تهضر معايا انت والله غير تجي تهضر معايا. اسمعني مرة انا غادي تروح معايا دروك خلينا من هادو ماشي تقول كي نوصلوا للشط غادي نديروا مشاكل ولا انا نعاونكم يا براس ولدي ما نروحوا. قلت لك انا نعاونكم اسكت انا نعاونكم. هادو خلينا منهم خلينا من الهضرة تاع la police واحد ما يتوشيكش. وين درنا فيزا؟ نجيبها لكم هنا في Alger ندير لكم rendez-vous. شنقل ها كيما تبغي نديرها لك parce que نقول لك حاجة. اسمعني مروان اسمعني مروان هاي انا حضر ما تهضرش معاه نهضر معاه هو. اروح مروان ما تفتحش. معليش معايا انا معليش نجي مع خويا انا دوك نفهمك دروك. انا manager تاعي يخدم في الاخر في كيقولها تاع فرنسا. هاد التشكيل هذا هادو والي هادو فيزا وهادي فيزا اللي تهضر عليها والو. كون ما نجيبها لكش انا ونفصل لك هادو اللي تهضر عليهم. خلص لي billet عاوني في البيك يا ودي كي نجيب لك الفيزا وما نعاونكش انت مهبول والك. انا نديك وانا نرسلك وين راك باغي تروح. راك ربحت ال loto اقسم لك بالله غير انا نعاونك. انا نقول لك اقسم، شوف اسمعني حميده حميده الله يهديك. اسمعني هي الاولى. لا هي الاولى. ما راها هي يروحوا دروك هادو خليهم يروحوا. هي قالت لي روحوا نعاون. هذه مرا صاي فوتنا ميسو. السلام عليكم. سلام. هذه مرا. عندي procès. ما عندكش passeport؟ ما عنديش. ما عندكش نخرجوا passeport. عندي 20 مليون procès. اماني دروك كي نخرج وين تسكن انت هنا في Alger؟ نسكن في الحراش. نروحوا انا وياك الحراش، جيب لي كوا تاع كي يقول لك نكوة. لا ماشي نكوة شنو دير فيها؟ ما تفهمنيش. صح نهضروا. شعل هذه تسمى حبوب. ما تسهلش بليك، ما تسهلش. هو يهضر معاك. شدوا بريك، شدوا يدو. هاي اللي كيدو اللي فيها البريك. يا حبيت نحيتوها له. très bien. ما جابونا حميده. على راك ترش فيا. شدوا يدو ويرش فيا. هايلك. لا الشيطان احمر ولا عندك راه. ارميها. رشها. الخلعة راهو جاك l'essence، هاجو الحراقة اليوم la souffrance، كونك هاني هادي caméra cachée، جدو حسن هو اللي وصاني، هادي كاميرا فيها بزاف المعاني. ها يا المختار درنا الفيزا، يوم كان لا فيزا لا passeport، ما هذه إلا الكاميرا المخفية تحويسة في بابور. تحويسة في البابور، في ال danger راك الدور، تحويسة في البابور. اليوم ضحية تحويسة في بابور caméra cachée في الجزائر TV، notre joueur international و joueur تاع مولودية العلمة مختار. مرحبا بك، خلود لك جاسمين، مستر ابي احمد ومروه sans oublier notre commandant de bord سي الميلود يا رئيس العصابة و l'équipe technique. مازالك مازال stressé. مازال. واش يقول المناصرين اللي يحبوا كاع يجيك؟ واش نقول لك، انا كاع العام حارز روحي من جدو حسن. هذه هي، جا طحت في ال piège اليوم، الله غالب. هذه هي، نقول لكم حرسوا رواحكم منها ما ديروش فيه الامان. الناس اللي تخمم في الحرقة انا نقول لهم والله يا ربي يهديكم، ثم هذه حرقه وكل شيء، ثم منها راك تخسر مع ربي وتضحي بحياتك ومنها ان شاء الله. انا نقول لهم يخطوهم من هذا الشيء، الناس راهم بقواعد امورها تجي تعيش هنايا، نتمنى لهم ان شاء الله ربي يوفقهم ان شاء الله ويقعدوا غير هنا في البلاد، pourquoi pas ينجحوا ان شاء الله. هذه ان شاء الله. ولكم صحة فطوركم، وزيدوا نقول لكم صحة سحوركم، زيدوا واحد اخر غدوه ان شاء الله. أما أنتم مشاهدينا، ضيف حلقة الغد توفيق النضرومي في نفس التوقيت وعلى نفس القناة الجزائر TV.